السلام عليكم. سلام. كي راك داير؟ الحمد لله. ça va شوية؟ والله لا. من أي ولاية؟ بالعباس. كي راك تحس؟ الحمد لله، الحمد لله. راك شايف les vidéos تاعي؟ اه. غادي نطرح عليك بعض الاسئله. مرحبا بك. بمناسبه دخول رمضان الكريم، بكل صراحه، est-ce que راك تصلي؟ نصلي. تصلي. شحال كاين من صلاه مفروضه في اليوم؟ خمس صلوات. وشحال كاين من صلوات سنه في اليوم؟ سنة كاين صلاة. ها؟ صلاة. صلوات سنه. سنة. كاين فرض خمسه وصلوات سنه، وماذا بيك تعدهم لي. سنة. ما عنديش. صح، كي تصلي خمس صلوات شنو غادي تصلي كاع؟ تصلي الصبح والظهر والعصر والمغرب والعشاء، وتصلي الشفع والوتر والعشاء. وش كاين من تصلي الصبح، شو تصلي ثاني؟ الفجر. الفجر. اه. الفجر هو اللي سنه ولا الصبح هو اللي سنه؟ الفجر، normalement الفجر. الفجر هو اللي سنه. الفجر اللي سنة. غادي نطرح عليك بعض الاسئله بكل صراحه، est-ce que راك en couple؟ اه. تقد تقول لنا حرف من اسمها؟ Bien sûr. قول لنا. ان. ان نسرين وقيله ولا ناريمان؟ لا. قلنا اسمها. لا. ان صاحبي، بكل صراحه، تبغيها؟ Bien sûr. Est-ce que راك ناوي معاها الحلال؟ Bien sûr. Est-ce que هدرت عليها وخطبتها؟ مازال؟ مازال. شي الحاجه اللي ماش خليتك إن شاء الله. تروح تتقدم؟ مازال شويه. من ناحيه شي ماديا ولا ظروف؟ لا، ما ظروف، تنجم تقول ظروف. كيبان لك الزواج في سن هكا تاع العشرينات، est-ce que مليح ولا تي كبير بنادم؟ Par rapport ليا انا خويا، لو عاد تزوج صغير خير، فهمني، parce que تزوج صغير ولادك يكبروا معاك، ما راك فاهمني. كاين اللي يقول لك باللي زعما الزواج مسؤوليه ويليق له واحد يكون كبير وكاع، est-ce que كاينه منها ولا مسؤوليه ماشي بالعمر؟ قد تترفد مسؤوليه وانت صغير صاحبي، normal، زعما ماشي حاجه، فهمني، مسؤوليه ماشي حاجه كبيره، parce que déjà رانا رافدين المسؤوليه تاع بلاد، جاك تشوف بلاد كي دايره رانا عايشين فيها، راك فاهمني. صح، est-ce que خدام، تقرا؟ خدام. شو تخدم؟ بياتريز. بياتريز. Footballeur. الله يبارك. يبارك فيك. Est-ce que صرا لك كاش نهار عفسه شكله في الخدمه تاعك؟ صروا لك des fois صوالح. تقدر تحكي لنا عفسه مازالت عاقل عليها حتى الان؟ خطره خدمت حانوت في وهران، هرب لي ال niveau 1 centime، plafond جاني عوج، عاودته كاع من جديد. Est-ce que السلعه من عاودته، est-ce que السلعه شريتها بدراهمك؟ لا لا. ولا ما السيد؟ خسرتش السلعه، ما خسرتش السلعه، انا كي remarquيت بلي راه عوج عاود حليته، غير هو عاود صح. حليته. في المجال تاعك كنت تغلط انت في الخدمه وتضيع السلعه، est-ce que تعاود تشريها من جيبك ولا؟ عاود نشريها من جيبي خويا، انا نتحمل مسؤوليتها. شي تقول كاع الحرفيين اللي ما راهمش شغل، كاين اللي راه يغش في الخدمه تاعه، شي تقول له؟ لا خويا، واحد ياكل غير عرقه، ياكل غير الحلال، راك فاهمني، انا نحوسوا نبعدوا على الحرام بال possible تاعنا كاع، راك فاهمني. اي واحد يكون sérieux في خدمته ويتقن خدمته خويا، راك فاهم، ويقول لك حرفه مليحه، حرفه لا مغناتكش تشبعك، راك فاهمني خويا، وهذه هي. غادي دركا نطرح عليك سؤال ديني. مرحبا بك، تفضل، malgré ما عنديش بزاف في الدين شا ولا normal. بمناسبة دخول شهر رمضان كريم خوتي، ان شاء الله يدخل عليكم بالصحة والهنا، وان شاء الله يفوت احسن عام هو عام 2024. ان شاء الله يا ربي. الصلاة التراويح علاه نصلوها؟ Sais pas، ما على باليش. علاه ما على بالكش؟ ما essayتش في هذا الامر. ما essayتش تعرف علاه نصلوا صلاة ان التراويح؟ شاء الله هذا العام راني معاون ندير بزاف صوالح في هذا رمضان ان شاء الله. ان شاء الله. خوتي، هذا السؤال اللي لكم نتوما تجاوبوا عليه في les commentaires، علاه نصلوا صلاة التراويح في رمضان؟ هيا كاع كامل في les commentaires، شي تقول المتابعين تاعي؟ كلهم تهلاو فيه وهذا مكان، وصحة رمضانكم ان شاء الله، تصوموا بالصحة والهنا ان شاء الله. الله يحفظك mon frère. تقد تختم لنا فيديو بآية قرآنية ولا سورة؟ آية ولا سورة؟ كاش problème. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الرحمن الرحيم، قل هو الله احد، الله الصمد، لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا احد، صدق الله العظيم. شي تقول للناس كاع درك؟ خوتي، صحة رمضانكم، وان شاء الله يدخل عليكم الصحة والهنا، وان شاء الله كل عام وانتم بخير، وهذه هي. الله يحفظك mon frère، شكرا.